قانون اخر تاع المخنثين هادو، كثروا في البلاد هذه. يعني كارثة عظمى هذه. ياك راجل يا راك مراة، ما كانش هذه نص راجل ونص مراة. لا، مراة تقعد مراة وبالحرمه تاعها والقيمة تاعها والطهارة تاعها وكذا، والراجل يقعد راجل. الراجل اللي يبغي يتمثل بصفة المراة، انا نطلب من السيد رئيس الجمهورية ومن الشعب الجزائري ومن الدولة الجزائرية نعدموه. يا رجال يا نساء، ما كانش نص نص نص. لهذا نطلب من الدولة تاعنا تجيب قوانين صارمة في هذا فخر تاع المخنثين هادو، كثروا في البلاد هذه. يعني كارثة عظمى هذه. ياك راجل يا راك مراة، ما كانش هذه نص راجل ونص مراة. لا، مراة تقعد مراة وبالحرمه تاعها والقيمة تاعها والطهارة تاعها وكذا، والراجل يقعد راجل. الراجل اللي يبغي يتمثل بصفة المراة، انا نطلب من السيد رئيس الجمهورية ومن الشعب الجزائري ومن الدولة الجزائرية نعدموه. يا رجال يا نساء، ما كانش نص نص نص. لهذا نطلب من الدولة تاعنا تجيب قوانين صارمة في هذا. فعلا. اخر تاع المخنثين هادو، كثروا في البلاد هذه. يعني كارثة عظمى هذه. ياك راجل يا راك مراة، ما كانش هذه نص راجل ونص مراة. لا، مراة تقعد مراة وبالحرمه تاعها والقيمة تاعها والطهارة تاعها وكذا، والراجل يقعد راجل. الراجل اللي يبغي يتمثل بصفة المراة، انا نطلب من السيد رئيس الجمهورية ومن الشعب الجزائري ومن الدولة الجزائرية نعدموه. يا رجال يا نساء، ما كانش نص نص نص. لهذا نطلب من الدولة تاعنا تجيب قوانين صارمة في هذا.